ويل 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 على baby جرام، ثلاث سكنات نادرة بعجله وحده. ويلي ويلي ويلي، لا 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 شباب، skin السجين و skin هذا الازرق الموجود هناك، طولوا بالكم فرجيكم شباب. skin السجين هذا حبايبنا، بس لا مو سجين، هذا skin السجين، و skin هذا معلم، وها ويل ويل ويلي ويلي، ونفس الوقت بيعطيك 100 جوهره معلم. لا لا عن جد شباب الوضع هيك معلم باللوز حبايبنا، مثل ما انتم شايفين حبايبي. كل طولوا بالكم هنا ندي الوضع ليش هيك داخلين؟ صار مرحبا، الله يسعد اياكم حبايبنا، مرحبا مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل تمام معكم. عليكم رجعت لكم مقطع جديد يا صديقي. مثل ما انتم شايفين عندنا اليوم نازل حدث اسطوري حبايبنا، قلت لكم بالمقدمة، okay رح نروح هذا الحدث حبايبنا لاحد المتابعين الاساطير اللي اخترناهم شباب، اللي نزلناه لهم عن طريق المسابقة، نزلت لكم اياها على الانستغرام شباب. طبعا رابط الانستغرام شباب بيكون تحت بالوصف، دائما بالنسبة لحدث هيك شباب ما بيكون عندي اياه وبنحرقها لاحد المتابعين. لهيك شباب تابعونا على الانستغرام حبيبي والله. ومثل ما انتم شايفين حبايبنا عندنا المتابع عنده الصفر جوهره شباب. اليوم جيتكم بشيء اسطوري، راح نحرق الحدث هذا شباب عن طريق ال Shop to Game. Shop to Game شو شباب؟ منزل احداث اسطورية يا شباب، احداث اكثر من شيء، بتشحن مرة واحدة بتلحق بيجي لك سكنات، بيجي لك اضافات، بيجي لك اشياء حبيبي والله. ليك حبايبي رح ندخل الان نفرجيكم كيف رح نشحن وشو رح تشوفوا الاضافات اللي جاي ب Shop to Game عليهم شيء باللوز. come on baby come. طبعا حبايبي عشان يتم الشحن حبايبنا وتحصلوا على الاضافات الموجودة بال Shop to Game حبايبي الكرام، لازم تعملوا رابط للحساب، رح نفرجيكم كيف. وعشان تدخلوا على الموقع شباب لازم تدخلوا عن طريق الرابط موجود تحت بالوصف حبايبي الكرام، وراح نفرجيكم التالي. طبعا حبايبي اول ما تدخلوا على الرابط من تحت بالوصف راح يطلع لكم هذه النافذة مثل ما انتم شايفين. كل ما عليكم تدخلوا على من فوق عن طريق التسجيل الدخول موجود فوق، عن طريق تعمل ربط الحساب، لازم نقول حساب ال social، من حساب ال social media مثل ما انتم شايفين حبايبنا. عمل تسجيل الدخول، عمل كل شيء. الان حبايبنا وجدت عندنا الكثير من العناصر. اول ما تدخلوا بعد ما تدخلوا الشباب هيك بيكون تم ربط الحساب. هون عندكم حدث باللوز، okay تيجوا لهون بيطلع لكم هون حدث حصري Shop to Game، اشحن واحصل على اضافه تصل الى 100%، يعني كل ما بتشحن بتجيك اضافه معلم. فهمت كيف؟ هون معلم طبعا هون شباب انتم لازم تعملوا انقر هنا، okay؟ وبعد ما تعملوا انقر هنا شباب easy فريزي يا عزيزي، بتختاروا بتضربوا على الحظ، تعملوا يعني مثل ما شرحت لكم بالمقطع اللي فات. بيطلع لكم هون طبعا الشباب عملنا هاي، بس بيطلع لكم اضرب على الحظ، ويعني راح تصير عجله وتطلع الحظ تبعك، تمام؟ بعد ما تعمل كل شيء شباب بيكون حسابك مربوط، بعدين بتروح تعمل شحن، okay؟ وبتختار الطرق شباب مثل ما انتم شايفين. انا اشحن لاول مرة، في هون احداث كثير متواجدة، okay؟ مثل ما انتم شايفين هذا الحدث skin حلو باللوز، تقدروا تحصل عليه باللوز. المهم شباب مثل ما انتم شايفين هون عن تختاروا البلد اللي عندكم المتواجد هنا، okay؟ وبتختاروا الطريقة اللي تحبوها حبايبنا الكرام، تكون سهلة لكم وتجيكم اضافات حبايبنا. مثال على سبيل المثال شباب مثل ما انتم شايفين عندنا هون مثلا رح نشحن المتابع معلم اليوم شحن له هيك 5600 جوهره، رح يجي اضافه 560 زائد 240، يعني معلم باللوز حبيبي والله. okay حط لي دول ونشحن. okay حبايبنا هيك بيكون تم الشحن يا اساطير. وهون حبايبي رح ندعم من هون مثل ما انتم شايفين موجود هون الاشياء، رح نعمل استخدام ونحصل على الجوائز الاضافية. يعني عن جد شباب اضافات باللوز بالجواهر حبيبي والله. okay الى خزنتك 2000 2200، يعني شباب شوف اوه صارت 8400 معلم باللوز حبيبي والله يا ستير. طبعا شباب رح نشوف تاكد بشيء ثاني اذا متواجد شيء ثاني، يعني مثلا احداث ثانية. okay مرات يعني دائما بينزلوا احداث هيك شباب بال Shop to Game. نرجع على Shop to Game حبايبنا، لا تنسوا تدخلوا عن طريق الرابط اللي حطيت لكم اياه بالوصف يا اساطير. okay باللوز نجي لهون. وبنفس الوقت شباب الحدث الثاني متواجد عندنا هون شباب. هذا الحدث كمان تشحن فقط تشحن مرة واحدة بتحصل على هالسكنات اضافه. هيك شباب نجيب له هذا ال skin اضافي شباب، نجيب له هذا ال skin، اكيد جبنا ال skin معلم، اكيد نجيب له هذا ال skin باللوز معلم حبيب والله. وبنفس الوقت شباب في شيء ثاني طولوا بالكم، خلونا نطلع من هون، ما عاد يلزم هذا الحدث نشيله من هون، ما عاد يلزم Shop to Game ولا شيء. ونفس الوقت حبايبنا حضرنا له شوية اكواد للشباب. هون شباب بالنسبة في حدث ثاني شباب، يعني هون بتشحن مرة واحدة، تم الشحن بنجاح. هي شحناها يمكن ولا شلون؟ ايه شحناها، لازم نحصل عليها ولا شلون؟ ايه ايه شباب ايه محصول نقدر نحصل عليها، بنجيب الحزبه كمان يعني مع اللعبة. ويلي صاروا على اللعبة كثير من الاشياء شباب باللوز حبايبي. مثل ما انتم شايفين شباب رح غيرت له اسمه كمان. okay شباب خلينا خلينا بالجد اللوز باللوز معلم. ندخل على الحدث هون يا حبايبنا، عندنا هذا الحدث نازل جديد شباب، يعني خلاص لازم ندخل على الحرق معلم. بعد ما عملنا كل هالاشياء شباب حصلنا على كثير من الجوائز يمين يسار فوق تحت باللوز. ايوه ننطط من هون شباب. okay نشوف قول لي تهنينا واحدة قسيمة، حلو. جهاز القوة شباب فايق جد من النوم. okay خلينا نشوف، حابب اتاكد شباب هالقسيمة كم، يعني كم نعمل الاستبدال، كم شوية، كم يعني كم القسيمة بتعمل. okay ب 10 10 بتجيب لهذول. okay حلو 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 حلو، يلا نكمل. هات نشوف. اولي قسيمة ثانية معلم باللوز، وحصلنا على قسيمة، صار عندنا قسيمتين شباب باللوز. روح قسيمة ثانية معلم، حلو. بدنا سكنات ولو، ما تعطونا القسيمات، بدنا سكنات، بدنا سكنات يهديكم ربي. وال وال على حاسب، بدنا قسيمات يا معلم، بدنا قسيمات ولو بدنا، ما بدنا قسيمات، بدنا السكنات يا سلمى. وال وال ما بيطلع لنا يا جماعة، بدنا القسيمات. طبعا شباب كل 10 ب 10 لفات يعني كل 100 جوهرة بتاخذ تحصل على قسيمة، فهمتوا علي شلون؟ يعني هذا الشيء البين منه معلم حبيبي والله. اعطونا شي skin يا زلمة، بدنا شي skin ولو ما بدنا القسيمات. يلا ولو كم baby كم. يا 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 اخي بدنا قسيمة. لك ما بدي قسيمة، بدي skin. اضرب لفة واحدة نشوف شو راح يصير. وين القسيمة طلعت لي؟ انا بعد 10، بعد 10 لفات طلع قسيمة. okay ما طلعنا شي skin ولا؟ والله شباب الحظ بيضة معنا. okay خلينا ندخل على الاستبدال شباب نشوف الوضع كيف راح يكون. عندنا هذا ال skin، تمام؟ عندنا هذا ال skin، عندنا هذا ال skin، عندنا هذا، هدول في سكنين هون، هذا ب 30 وهذا ب 20 وهذا ب 10 ب 10 ب 10، ايه ب 10 ب 10 ب 10 ب 10. طبعا شباب انا راح احاول اجيب هالسكنين اهم شيء. okay وراح نخلي قسايم شباب، نخلي الشاب يختار اللي بده اياه. تمام خلينا نكمل، خلينا نكمل، خلينا نكمل، خلينا نكمل معلم. oh my God، روح يا boy، روح يا bro. Damn. لا ليش عملت مشاركة معلم؟ ما بدنا مشاركة معلم. ايوه والله يا جماعة ما بطلع علينا، بدنا skin، بدنا skin. طب اعطونا شي skin ولا؟ ما بيطلع لنا ال skin يا جماعة، ليش ما بيطلع لنا skin؟ ما بعرف يا اخي. oh my God man، oh my God يا اخي بيطلع لنا الرقصات، ما بدنا الرقصات، بدنا skin، skin ولو. حظه بيض هذا المتابع يا جماعة. ويلي damn. وال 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 لحد لا ما طلعنا ولا شيء شباب. صار معنا 25 بطاقة، صار معنا 25 بطاقة معلم، ما طلعنا ولا شيء معلم. اي okay okay كملوا الشباب، let's go. ايوه نشوف بدنا شي skin، بدنا شي skin يا اخي يديكم بربي. بس صراحة الشباب يعني الحدث ال shop to game عن جد شيء باللوز، مثل ما انتم شايفتوا شباب، يعني في تحصل على سكنات اضافية واشياء يعني عن جد، يعني هالسكنات شباب shop to game ممكن تروح على الحدث معلم، ما تروح يا حبيبي والله. يعني شباب هذا الحدث ال shop to game، يعني هذه السكنات الاضافية موجودة بالثلج وما ثلج، يعني عن جد هدول يعني حيكون شيء نادر معلم، حيكون شيء نادر معلم. okay okay روح يا boy. والله يا جماعة ما مو حاب، انا بعرف حظ بيض يا جماعة، مو حابين يطلعوا لي ال skin يا اخوان. اعطونا skin يا زلمة، ولا بدنا ال skin معلم. يلا يا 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 ما بده يعطينا ال skin يا جماعة، الظاهر شكله ما راح يعطونا ال skin يا جماعة. انا بعرف انه خلص خلص معلقه مع المعلم، مو حابين يعطونا ال skin. بس صراحة الشباب يعني جبنا له السكنين موجودين، يعني كان صراحة يعني سكنين اضافيين، هذا الموجود بال shop to game وجواهر اضافية، وشو كمان شو كمان جواهر اضافية و shop to game وكل شيء، وحبيبه والله باللوز. ويلي كم صار مع 40 بطاقة شباب؟ يعني بدنا نشوف معلم. قول طلعتنا اول شغله معلم باللوز، حلو هي حلوة. ايوه طلعتنا اول شغله يا شباب. ها والله ما بيطلع لنا جواب. انا بقى انا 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 حظي من يوم يوم يا شباب ما بحرق الاحداث دائما شباب، بعرف ما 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 بعرف ليش هيك انا منحوس معلم بالاحداث، يعني عن جد ما بعرف ليش هيك. يلا ولو damn bro، يلا هي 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 يا man. وال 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 ويلي يا حبيبي. okay okay طول بالكم معنا، صار معنا 50 بطاقة معلم، ما نجيب اكثر من هيك يا اخي. عجب طلع لي 100 جوهره شيء والله ما بعرف يا اخوان، مكتوب بضرب بسرعة معلم. oh my God شباب طولوا بالكم. okay هون على 30 30 50 هون يا شباب هيك امنا له السكنين هدول الاثنين. okay بما الحذاء هذا معلم بيض رح نحاول نجيب له نترك نحرق لحد الان هيك. okay وهو بعدين هو يعني فهمت علي، انا دائما شباب لما بدخل حسابات احد المتابعين ما بحب اسوي كل شيء، يعني بنخليه هو كمان يعني حر، بنخليه له جواهر بيعمل اللي بده اياه، فهمتوا علي شلون؟ oh my God man روح ويل ويل. يلا يا boy رح نجيب شباب، نحاول نجيب شو نجيب؟ طول بالك ويلي. يلا بلو ياك والله يا جماعة عطونا شي skin، عطونا شي skin، skin واحد بس، skin واحد بس يهديك ربي. وال وال صدقوني يا شباب، يعني لولا الاضافات هدول معلم يمكن ما راح نقدر نجيب الحدث كله على بعضه، اقسم بالله. المهم هيك صار عندنا 10 شباب، 10 صار معنا 60، يعني هيك يا شباب امنا الوضع. okay 10 هون صاروا 50 باللوكس. okay 50، هدول صاروا 50. okay عنده هذا النظارات من قبل، تمام. بس وين الباقي؟ ليش ما عنده هيمن؟ والله حبيبي والله ما اعرف. okay عندنا هذا ال skin السجين، تمام. وصلنا نقدر نجيب ال skin هذا كامل مع skin السجين، صاروا 50 بطاقة، ومع 10 نقدر نجيب هذا الجاكيت، تمام. pillows. okay انا كمان حاولنا نجيبه شباب، كمان نجيب على 70 بطاقة. ويلي ان شاء الله يطلع لنا شيء شغلة ولو. والله يا شباب يطلع لنا شيء skin. يلا روح لل 70 شباب، نضرب على 70 شباب، نضرب على 70 يا معلم، على 70 bro، 70 بطاقة. يلا يلا اعطونا شيء شغلة، يلا يلا يلا. ما الحمد لله انه اعطونا شيء شغلة يعني ويلي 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 ويل ويل ويل. okay حلو حلو حلو. oh my God، نشوف 70. okay هو بعدين بقى 1000، بقى 1400 شباب. طبعا شباب جبنا اهم شيء بالسكنات اللي هي يعني نجي لهون. okay صار معه 70. okay جبنا اهم شيء بالسكنات شباب اللي هي هي وهي، تمام. والجاكيت اللي بعرف اللاعبين كثير بيحبوا هالجاكيت، فهمتوا علي كيف؟ يعني هلا صار معه معلم 50 60 70، يعني يقدر يجيب هدول بلا من الحذاء يعني. لا والله ول الحذاء جبناه يا جماعة، طلع لي الحذاء ول باللوز هيك بكون جبنا، نجيب له كل شيء معلم. نجيب له هي، نعمل له استبدال. okay فتح تزويد، صارت عندنا باللوز و skin السجين معلم، نفتح من هون نعمل له تزويد. تمام التمام. okay شو بقى معلم؟ هذا كمان باللوز نعمل له تزويد كمان معلم، GG. واخر وحده وهيك شباب. تمام التمام. بقى بجوار لحد حساب حبيبنا 1400 جوهره. الوضع باللوز عنده 1400. اوه في متجر غامض، اصبروا نشوف متجر غامض. okay وي كم زيه تخفيض كان؟ 375. والمتجر الغامض معلم، تعال نجيب له هي. تعالوا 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 يا man، تعالوا تعالوا هون يا baby. شو في هون كمان؟ شوي شو نقدر نجيب هون يا معلم؟ اجيب بطاقات حاضرين معلم، هدول حلوات بطاقات حاضرين دائما، بطاقات حاضرين باللوز. والله يا جماعة نجيب له هذا ال skin كمان معلم، skin هذا الشاب وال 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 على السكنات الشباب اللي جبناها في رومات معلومات. okay شباب نخليه 600 جوهره يا شباب يتصرف هو اللي بده اياه، تمام. اللي جبنا له اياها شلون شوف شو جبنا. okay حبايبي جبنا له ثلاث سكنات المتواجدة هون يا معلم. جبنا له هذا ال skin، okay، وال skin هذا تبع ال shop to game. يا جماعة skin shop to game شباب عن جد باللوز. okay وشو كمان جبنا هذا ال skin عن طريق الشحن شباب، شيء باللوز، كل شيء باللوز. والشباب حصلنا على تقريبا 47 pack شباب على ال MP 40. نضرب على ال MP 40 معلم يمكن يطلع لنا اياه. شو نشوف؟ wow جبنا له ال MP 40 معلم دايم باللوز. تعال ناخذ screenshot باللوز شباب، باللوز باللوز. والله جبنا سلاح جديد. هات لنشوف شو في كمان شباب. شباب بركات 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 يا اخي. قول لي شو في هون كمان. هات لنشوف، نفتح له هاي كمان. ما في شيء دايم. wow طلع اثنين شيء دايم. يا سلام جبنا، حصلنا ال skin دايم هون يا معلم. حلو باللوز. شو في هون كمان؟ هذول وين بيطلعون هذول؟ هذول بيطلعوا كلهم لحد هسه كنا عم نضرب فيه شباب من شوي. ويلي الباماسات. والله معلم ما في شيء دايم. والله شباب انبسطت له شباب، طلع له ال MP 40 دايم باللوز. قول لي و skin ويلي دايم. وال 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 وال. لا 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 شباب هيك يا معلم اليوم تمام. انت بدي شو جبنا باكجات. okay هذا شو عنده هذا معلم؟ نفتح هذول 50، روح يطلع لنا شيء سلاح. wow skin دايم. كان عنده ال UMP، عملوا له screenshot. نفتح هذول معلم 56 نشوف شو بيطلع لنا معلم. wow طلع له الحزمة. وال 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 معلم. هي النهاية معلم، هي نهاية الوضع معلم. هذا عنده اياه ولا لا؟ شو نشوف؟ هو عنده اياه كان، عنده اياه. okay عنده اياه كان. شوف شو طلع لنا معلم هيك. okay هذا هو كل شيء باللوز. okay حبايبي لهون بس شباب صار المقطع، صار له ربع ساعة برنامج قاعد عم نصور وكل شيء باللوز. حبايبنا الله يسعد لي اياكم، هيك بيكون مقطعنا اليوم يا حبايبنا الكرام، الله يسعد لي اياكم، ان شاء الله استمتعتوا معنا وبنشوفكم ان شاء الله مقاطع جديدة باللوز. ولا تنسوا حبايبنا الجوائز والهدايا المتواجدة شباب الاضافية بالموقع ال Shop to Game حبايبنا الكرام. رابط تحت بالوصف شباب. حبكم كثير، حبكم بزاف، يومكم سعيد، اشوفكم على خير، اشوفكم باللايفات حبيبي والله. السلام عليكم.